السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للدرس ديال اليوم غيكون بخصوص patron عباية patchwork، يعني فيها جوج الالوان، حتى هي كتجي زوينة في اللبسه و pratique، كيبغيوها بزاف الناس، كتلبس المحجبات وغير محجبات. ومخدومه بالنسبة لهذا الموديل مخدوم ب le lin، حتى هو كيجي زوين وخفيف في الصيف. نبداو على بركة الله. اول حاجة كنديرو كنحطو خط الكتف. بالنسبة للكتف عندنا 22 والعنق عندنا 10. غنهبطو ب3 سنتيم ونطيحو الكتف. شحال غندير الطول ديال الكم؟ غادي ندير 52، كيبقى اختياري. غادي نطيح هنايا، هبط ب3 سنتيم باش نحدد العنق، مفهوم؟ غنجيو لهنا وغنديرو زاوية قائمة وغادي نهبطو ب 16. غنجيو لهاد النقطة ديال العنق ونهبطو ب 40 باش كنحدو خط الحزام. شحال غنديرو في خط الحزام؟ بالنسبة لخط الحزام غادي ندير انا 44، حيت la taille من X large حتى 5 X large، يعني كتلبس les tailles كلهم. حددت خط الحزام، غنشوف الطول 130 متر، نعتبرو هو هذا الطول 130 متر. شحال غنديرو في القيمة ديال الجلايل؟ بالنسبة للقيمة ديال الجلايل غادي ندير 42، مفهوم؟ غنحدد دابا الخطوط ديال العباية. هذه هي العباية ديالنا. شنو كتلاحظوا؟ ان هنا غنديرو تقطيع، يعني هذا هيكون فلون وهذا فلون، هذا لون والتحت لون مغاير، مفهوم؟ من بعد ما حددنا الخلف غنحددو الفتيحات. شحال كنديرو في الفتيحات؟ يبقى لنا الفتيحات قلت لكم اختيارية، 24 26 20 على حسب الذوق كل واحد. المهم انا كندير لكم les standards تتكون ما بين 24 26 وكتبقى على حسب الذوق كل واحد. عندي واحد الفتيحات هنا، بغيتي ديروا فتيحات صغار كنتي ما بغيتيوش فتحي كبار كديروا فتيحات صغار من الجناب. بعد ما حددنا الخلف نحدو الامام، غادي نهبطو هنا ب10، وهنا حددنا الامام ديال العباية. بالنسبة لهنا عندي هنا لون وهنا لون، تيمكن لكم في هاد التقطيعه تديروا ستراس، كديروا دونتيل، كيديروا ستراس كيجي رائع، ديروا دونتيل، ديروا سفيفه، كيبقى على حسب الذوق كل واحد. بعد ما حددنا الخلف والامام غنوجدوا ال patron ديالنا ونفصلوا. ما تنساوش البنات la parementure ولا ال biais. انا كنت رويتكم كي كنديروا ال biais، ال biais كنخدموه بهاد الطريقة، يعني تيكون الثوب عادي وكنخدموه بهاد الطريقة. كنحدو شحال بغينا القيمة ديال ال biais، تندوزو للفصاله نديرو معكم، ولا la parementure. كتشوف la parementure ديالك كتفصل الامام والخلف، مفهوم؟ كيبقى سوا كدير la parementure، سوا كدير ال biais، سوا كدير دونتيل، كيبقى اختياري. المهم لابد هنا يجي مفيني. دابا غادي ندوزو للفصاله. من بعد ما قديت ال patron درت البلاصة فين غادي يكون ال découpe، يعني هنا يكون لون وهنا لون مخالف. قطعوها، كندوزو للفصاله. البنات باش ما تخربق لكمش، هنا غادي ندير هنا 3 fils، 3 fils، يعني هنا تكون مسدودة، مفهوم؟ صافي. دابا غندوزو للفصاله. نفصلوا le dos و le devant. حنا غادي نديرو ان هذا هو الفوقاني، هو اللي غيكون لون مغاير. شدوه بالفنايت شي كيجا، غادي نديروه لون مغاير باش نخليو سنتيم ونص ديال الخياطة وكنفصلو le dos. ها هو le dos. دابا غنفصلو le devant، ها هو مسدود. باش الا كان عندكم deux tissus تيمكنلكم شي توب شايط، شي توب ما صلح لكم شي حاجة، تيمكن لكم ديروها ك patchwork في اي موديل خدمتو معاكم. يعني تيمكن لكم تكملوا بتوب مغاير، كيجي زوين في اللبسه، كيجي انيق. دابا حنا كيبقاو لنا الطراف ديال التواب بزاف، واحد يوجد العباية ديالو ويلبسها. فصلنا le devant، غادي نديرو التقويره ديالنا في. ها le dos، ها le devant. بالنسبة للفوق بجوج مسدودين. دابا ندوزو لتحت la partie الثانية. ها هو عندنا التوب باش ما نضيعوش، نخدمو بهاد الطريقة. نفصلو le dos و le devant. ها هو ال droit fil. عاوتاني la même chose كنديرهم بس بهاد الطريقة باش ما نضيعش الثوب. Bon دابا فصلنا le dos و le devant كي كتشوفوا. ها هو اش غنديرو، نلصقو كل واحد مع la partie ديالو. هذا هو le haut، ها هو كنحطو الوجه على الوجه وكنخيطو العباية ديالنا بكل بساطة بهاد الطريقة. نوريكم كتجي زوينة في اللبسه، حاولوا تجربوها. ولا كان عندكم شي جوج لوينات الثوب هما كيجيو زوينين، soit dégradé soit هادشي ال carreau اللي درت انا، soit تيكون الثوب fleuri، كيبقى على حسب كلها والذوق ديالو. في حالة الا كان عندكم طريفه الثوب بغيتيوش تضيعوا، مثلا عندكم متر ونص متر ونص ولا، حاولوا تقادوهم، قادو هادي مع هادي باش نمشيو قادين. وما بالنسبة للماكينه البنات راه هكا كتخيط. كنشدو هكا بالفنايت كندوزو بالماكينه. اللي عندها الماكينة في الدار بغات تخيطها. كنحاول نتبع معكم les étapes. بالنسبة لهاد الديكوب راه تيمكن لكم ديروا دونتيل، تيمكن لكم ديروا سفيفه، تيمكن لكم ديروا داك الستراس كيجي رائع وكيجي شيك، كتجي زوينة بزاف. ولا داك les dentelles اللي فيهم الهدوب نتوما كيجيو زوينين. المهم راه كاينين بزاف ديال عند مالي لوازم الخياطة، كتزوق بها العباية، كتجي مستيليه ولابساها غير بوحدك، شي حاجة زوينة. هيا باش تشوفوا كي كتجي، حيدو شتي كتجي بهاد الطريقة. هذه هي العباية ديالنا. نلصق هذا مع هذا باش تشوفوا. المهم كترشموا الظهر مع الامام باش ما كتخلطوش. حنا ها هي العباية. بالنسبة لهنا البنات راه تيمكن لكم ديروا دونتيل، تيمكن لكم ديروا سفيفه، تيمكن لكم هنا الفتيحات كتجمعوا من هنا وتخليو العباية الفتيحات. بالنسبة لهنا البنات انا قلت لكم سواء كديروا la parementure سواء كديروا ال biais. بالنسبة للطريقة ديال ال biais انا نوريها لكم دابا. سواء كديروا biais في هذا اللون اللي كاين، سواء الثوب اللي كيشيط كتخدموا هكا en biais هكا. شتي لا لاحظتيو ملي كيولي en biais كيبدا يدور معاك، كنفصلوها حتى في الكوال في اي حاجة en biais كيبدا يعطيك الطول، يعني كيدور معاك. هو هذا en biais، لاحظوا ها تيجي بحال المثلث. شتي كي كيدير الثوب هذا هو en biais. كتقطع العبار اللي بغيتي، انا نقطعو معاكم باش تبقى عندكم فكرة. الا ما توفرش عندكم شي biais بغيتيو ديروا غير ديال الثوب اللي عندكم كديروه كتلصقوه هنايا، راكم عارفين الطريقة ديال ال biais، كتلصقوه هنا وكيجي داير وكيجي حتى هو زوين مفيني. كتخدموه بجوج جهات. طريقه الخدمة ديال ال biais معروفة. كانت هذه هي العباية patchwork بلونين بالصحة والراحة. انا تعمدت ندير لكم جوج الوان وانتم داك الساعة تختاروا الالوان اللي موالماكم.